مساء الخير عليكم جماعة. Voilà راني عاودت وليت اليوم غادي لكم فيديو زعما كزينة، ما غاديش نطيح فيها بزاف وغادي نهضر زعما كيما ناس ملاح على بالكم، لاخاطرش كيما تعرفوا نتوما كاع بني ادم يجمو يلعبوها ناس ملاح. لو كان affaire تاع 10 دقائق ولا تاع يومين ثلاثة حتى شهرين ولا الواحد يجي يلعبها ناس ملاح، بصح من بعد على بالكم صح يجيبوه توالا كيما قلت لكم مع الوقت وكل شيء، تما يبانو الناس ملاح تاع الصح ويبانو تاع القحاب، راكم فاهمين. فكرت صاحبي مختار مسكين هذا، راكم هذا مختار طاش شربت انا وياه ولا خبطه السهرات نباته في الغيب في الداليه وكل شيء، هيا من بعد دورها دين ودعوة الشر وكل شيء على بالكم. هيا دروك صاي ولا ما يهضرش معايا، قال لي انت انسان خامج على بالكم. معليش هو خماج ولا لا لا ولا الزك، عمري ما قلت لكم صاحبي مختار يضرب بالزكا، ما كاش لي راك على بالكم، بصح راكم فاهمين انا نهضر وانتوما تفهموا. راني نحكيها الهضرة نحكيها غير اللي يفهم واللي ما يفهمش يروح طفي فيديو خلينا tranquille على بالكم. كاين بزاف ناس في يوتيوب على بالكم غير داصو زعما صايقين الليل بعمود، يجي كيما هكا يدخل زكا في الهضرة، زعما هو الهضرة تاع حد ما جبده الهضرة تاع حد ما قال لها روح هضر، هو جاي يدخل في زكا يبقى مخزي بين قرانية، راكم فاهمين. هيا قلت لكم واحد الخطرة في القرابة وحده مسكينه كانت تجي عندنا، هيا وضربها ربيبها، جا عندها ربيبها يشول الربيب، هي بزاف دروك تاع les jeunes ما يعرفوش شو الربيب. الربيب هي من راجل يكون داير زوج نساء، يكون داير مرا ويكون داير عليها مرا واحدة اخرى، مريول تاع ماشي مريول، parce que المريول ما يديرش الدار en général، المرايل كاع ما يديروش الدار، المريول والرقبة ما يبغي حد على بالكم ما يديرش الدار، زعما ماشي مريول غير زعما واحد خلات خيمة سيده كيما نقولوا حنا، يروح يدير زوج نساء، يقول déjà مرا واحدة الواحد يخرج من عين دبره، يروح يدير زوج، يروح يدير يتعالج، قال لك العرب زعما عندهم ربعه، شكون يدير ربعه، يدير ربعه غير زعما كي يحسب روحه يحسب زعما ربعه وتكون النمه، هي ماشي affaire تاع النمه، هي affaire تاع حياة اخرى، affaire تاع قلبك يكحلوهولك. هيا من الراجل قلت لكم يكون داير زوج نساء، مرا وداير عليها مرا واحدة اخرى، يكون داير دراري مع زوج، سما الولاد تاع الاخرى يسماو الاولى يسماو ربيب، تقولك ربيبي. هيا وربيب يصوت على بالكم، لاخاطرش ربيب ما يبغيش على امه يدافع عليها، من يحس بلي الدعوة مقوده يجي يدافع عليها. وهالمراه مسكينه كانت تسكن في قرابة السبخه، هيا وراجلها كان يدير عليها مرة في قرابة الواد، هيا خطره دابست في السوق هي ومراة اخرى، هيا جا ربيبها طاح عليها، هد عليها القربي، تقول لها ما تستعمرش عزرينك، ما تستعمرش، تقول له بصح الناس ملاح على بالكم صحاب القرابة، الهضرة ما طيقش نجيبها لكم اليوم، الهضرة واعرة على بالكم ما طيقش نجيبها كاع في يوتيوب، بصح غير باش نقول لكم امنوني غير هكا زعما صحاب القرابة ناس ملاح، هي العرب عندنا كيما هكا على بالكم، زعما والله ما على باليش على غادي نقول لكم المشكل اللي تاعنا العرب ماشي تصيبوا الناس اللي عايشين في القرابة زعما منيوكا عليهم والدنيا مقوده، واحد يخدم في البوشطه، واحد بالكم واحد خرج خبايطي، واحد يخدم في لاكازور، وانا صاحب لاكازور ما عايش في القرابة، بصح صحاب بوشطه ثاني يكون جو صح، راكم فاهمين عملنا نهضر، راكم فاهمين. قلت لكم هادوك الناس يجوا زعما ناس كرمه، يجوا ناس كرمه زعما تصيبهم في الشدة. ايا وكاين اللي على بالكم بدراهمهم ومالهم وكل شيء هاك، كنقول لك مسكينه جداتي مسكينه كان عندها des images كيما هاكا على بالكم، donc يخراو ويخافوا لا يجوعوا، ما نبغيش هاد les symboliques هادي زعما تاع على بالكم، بصح معليش نقولها لكم باش تفهموا. بصح اليوم ما نجي نهضر على القرابة، راني نجي نهضر على ال swattologie، لاخاطرش هادي longtemps شحال ما هضرتلكمش على ال swattologie. بغيت نسقسيكم يا جماعة علاه بزاف الرجال في الجزائر يبغوا يتزوجوا مع وحده عزبه، وكان خصني وحده عزبه، وحده زعما عزبه كي نقولوا حنا عزبه من سوتها، لاخاطرش bon هي كي تجي للصح كي تجي في القانون كاين زوج العزبات، كاين العزبة من سوتها وكاين العزبة من زوكها. هي في الجزائر كي تجي تشوف العزبة من سوتها تعيا وتصيب، كانت تحوس تصيب، تاع العزبة من زوكها زعما غير ما كان لا تحوس، زعما غير ما كان لا تحوس. علاش كنت نقول لكم؟ علاه يبغوا وحده تكون عزباء من سوتها. انا دائما نقول عزباء من سوتها على خاطر هكا باش نكونوا précis في المجال تاعنا، ما يكونش سوء تفاهم كيما نقولوا حنا. علاه؟ لا خاطرش هو اللي يمشي تاكل على الزبه. كي تصرا شي يقول لك كنت عزبه هاكا نخلعها زعما ينيكا وحده، هي تخلع تقول لك على بالك تولي حايره على خاطرش ما شافت والو. شي تحسبه هو رب في دوك الصوالح، تقول قحبه نياك، تحسب روحها طايحة مع نياك، هو بالك ماشي على بالكم ماشي نياك. بصح اللي نياك اللي vraiment تاكل على النمه، même وحده تكون ناكت مع 50 واحد قبلها، 50 يعني زعما كان يعني نفضح 50، نهار اللي تنيك معاه هي بروحها تحسب روحها عمرها ما ناكت في حياتها. ها ولا الموضوع وين راح؟ على هادي يحوسوا على وحده تكون ماشي مخروبه كيما نقولوا في ديك البلاد. voilà، هادي غير فيديو صغيرة هادشي نديرها لكم كيما هكا، بغيت نهضر زعما نشارك كيف الهضرة وكلشي في هذا المجال. هيا غادي نروح نخليكم، راه الليل، غادي نروح نخبطها بواحد الجودة غدوه الخدمة 12 تاع الليل راها فايته. هيا ال week-end الجاي ندير لكم فيديو صحيحه. ما عرفتش ندير فيديو هذا ال week-end خاطر عليكم كنت خابط، غادي يكون كمل كيما هكا، يحسبوني خبايطي، على بالكم غادي كاع يحسبوني خبايطي. يتهلاو في رواحكم، بسلامه.